السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض التعليمات المهمة في غسالات الأطباق كلها: تأكد من سلامة مصدر الكهرباء إن هو 220 فولت ثابتة مش مذبذبة. تأكد من إن الصرف بتاعك مش مرتفع أكتر من ارتفاع الغسالة، وإن الخرطوم اللي بيطلع مية مش معكوف أو متني. تأكد من دخول المية الغسالة إن الفلتر اللي هنا أو في الحنفية مش مسدود. دايما كنت أعملها دورة خل كل فترة. الغسالة تكون مرتفعة على الأرض أقل شيء 5 سم، في حالة إنك بتمسح الأرضية، أو إنك لو بتعملها مؤاخذة بالشرشوبة خلاص يعني هتجيب بلاط زي كده وترفعها وخلاص. استعمال الغسالة يكون مثلا إنك معزول، مش جسمك مية وتيجي تلمس الغسالة. تمام.